السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. فأثر والله يا جماعة لو عقلناه عن سيدنا ابن مسعود قلوبنا هتتزلزل معاه، يزلزل أي قلب حي. بيقول ابن مسعود: مثل المؤمن مع ذنوبه كرجل في أصل جبل، واحد جنب جبل يوشك أن يقع عليه. تخيل معناها إيه؟ أنا قلت لا، لو أنا مش جنب جبل والجبل هيقع عليا، أنا لو جنب برج والبرج هيقع عليا. أنت متخيل الرعب اللي الإنسان ساعتها يبقى فيه؟ ساعتها افتكرت منظر ما انساهوش أبدا، يوم ما أبراج التجارة العالمية اتضربت والسي ان ان برعب رهيب كتبت على الشاشه وهي بتتابع الاحداث متابعه حيه: امريكا اندر اتاك، امريكا تحت الهجوم. منظر برج التجاره لما بقى كتله نار، والناس وهي بتجري بتبص على البرج برعب وفزع وتجري وترجع تبص على البرج برعب وفزع. برج نار هيقع عليه، بيبص بفزع لا يوصف، محدش يقدر يوصفه غير اللي اتفرج عليه. امريكا اندر اتاك، اهو ده المفروض يكون الفزع بتاعنا من ذنوبنا يا جماعه. المنظر اللي احنا شفناه يوميها ده هو المفروض يكون درجه خوفنا من ذنوبنا، مش امريكا اندر اتاك، مذنب اندر اتاك. انت ممكن يحصل فيك كده بسبب ذنوبك، هو ده المؤمن يا جماعه. يا جماعه تخيل لو انت في مكان مصنع مستشفى وفجاه ضرب جرس انذار، بس جرس انذار رهيب وقوي ومتواصل وما بيقفش، هتعمل ايه؟ والناس كلها هتعمل ايه؟ كله هيجري، كله هيدور على نجاه، سبيل نجاه. هتعرف ان في خطر رهيب لما جرس الانذار بيضرب في المستشفى في غرفه العنايه المركزه. بيحصل ايه؟ الدكاتره بتجري والممرضات بتجري والدكاتره تبدا تصرخ: بسرعه هاتيلي الحقنه الفلانيه عشان نحقنها في القلب، بسرعه هاتيلي جهاز الصدمات الكهربائيه عشان نلحق ننقذ العيان. القلب هيقف، القلب هيقف، العيان هيروح من بين ايدينا، بسرعه. نفس المنظر بالظبط الواحد دلوقتي بيشوفه لما يلاقي الشباب جايين يسمعوا كلام الدين، وهو كان جاي من قبلها في كليب ولا في اغنيه ولا في الشاب قاعد يسمع ويبص لك، وهو منظر اخر كليب قاعد يتنطط قدام عينيه، قاعد يسمع كلام الدين عن ربنا وساوند في ودانه اخر اغنيه يسمعها. القلب هيقف، قلبه هيقف، هيموت، هيروح مننا. مش عايزين حد يروح مننا يا شباب، مش عايزين واحده تروح مننا، مش عايزين نفقد حد مننا بره الجنه يا اخوانا. يعني تخيل لو انت في البيت بتاعك بيجي لك انذار على يد محضر، انذار بالحبس، تاني يوم انذار، تالت يوم انذار، رابع يوم انذار، خامس يوم انذار. الموضوع خطير. انا مش جاي اضرب لك جرس انذار النهارده، انا جاي اضرب لك 5 اجراس انذار، 5 اجراس انذار عايزهم يتضربوا في قلبك اول ما تحس انك هتعصي ربنا او بلت في معصيه. 5 اجراس انذار تدق وتنبهك وتقول لك اقف، افتكر قبل ما تعصي ربنا. ال5 اجراس دول اسمعهم قبل ما تعصي ربنا. عايزين نلحق قلوبنا، عايزين قلوبنا بسرعه تغاث يا اخوانا. 5 اجراس انذار جاي الليله عشان اضربهم يا اخوانا. 5 اجراس قبل اي معصيه نفتكرهم. اول جرس انذار بضربه الليله. انت عارف وانت بتعصي ربنا سبحانه وتعالى انت مستنيك ايه؟ انت عارف لو ما تبتش مستنيك ايه؟ مستنيني ايه؟ النار يا جماعه. هو في ايه تاني غير النار؟ عذاب ايه اللي يخلي سيدنا ابراهيم عليه السلام اللي دخل نار الدنيا وما خافش لما يشوف نار الاخره يكفو على ركبته ويقول يا رب سلم سلم؟ عذاب ايه اللي يخلي سيدنا ابراهيم اللي دخل نار الدنيا وما خافش ابوه قدام عينيه يوم القيامه يتمسخ ضبع ويترمى من رجليه في النار ما ينطقش؟ عذاب ايه؟ عذاب ايه يا اخوانا اللي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام ما فيش صلاه ما كانش بيستعيذ بالله من عذاب جهنم قبل ما يسلم؟ عذاب ايه؟ اذا دخل اهل النار فلا والله لا يطؤون باقدامهم ارضا ابدا، ولا والله لا ينظرون باعينهم الى اديم سماء ابدا، ولا والله لا تذوق اعينهم غمض نوم ابدا، ولا والله لا يذوقون فيها بارد شراب ابدا. الزقوم يا جماعه، الزقوم ده نوع واحد من انواع عذاب جهنم في الاطعمه، نوع واحد بس. شجره بتنبت غابات في قاع جهنم، شجره مرويه بالحميم، شجره منبته من رماد جهنم وحريق جهنم. تخيل طعمها ايه وبياكلوها. جوع ايه اللي يخلي واحد يظن ان الزقوم هتوديه؟ عطش ايه اللي يخلي واحد يظن ان الحميم هيرويه؟ حراره ونار في البطن ايه اللي تخلي واحد يظن ان الحميم هيبرده او المهله هيبرده؟ عذاب جهنم لها 7 ابواب. يا رب كان كفايه باب يا رب،
ادخلوا ابواب جهنم، مش ادخلوا من ابواب جهنم، لا ادخلوا ابواب. يعني الايه تحسسك ان ابواب جهنم دي مرحله من مراحل العذاب، بيدخلوا في الابواب الاول ويتعذبوا زي الاستقبال بتاعت السجون العالميه الكبرى في التاريخ، يدخلوا الاول في الاستقبال يتعذبوا عذاب اليم قبل ما يدخلوا جهنم نفسها. ادخلوا ابواب جهنم. يا جماعه ده ربنا اعتبر من نعيم اهل الجنه لا يسمعون حسيسها. يا عذاب ايه اللي ربنا يعتبر ان من نعيم انك ما تسمعش صوته؟ امال اللي هيترمى فيه؟ تخيلوا ان ربنا اعتبر من نعيم اهل الجنه لا يحزنهم الفزع الاكبر لما الواحد يقوم يوم القيامه وصحيفته معاه ويبص في صحيفته يلاقيها كلها ذنوب، ويبص في اللي عصوا ربنا بنفس الذنوب وهو بيسحبوا على وجوههم الى النار. عذاب ايه ساعتها اللي يخلي الواحد قلبه هيطير، افئدتهم هواء، قلبه يتخلع من مكانه مجرد ان لا يحزنك الفزع الاكبر. ده فوز عظيم يوميها، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث ابو هريره في البخاري: لا الفين احدكم ياتيني يوم القيامه على رقبته شاه لها ثغاء. يقول ما ادى زكاتها وشايلها على رقبته، الذنوب على الرقبه، تقطم الرقبه مش تقطم الوسط، تقطم الرقبه. يقول اغثني يا رسول الله، اقول لا املك لك من الله شيئا قد بلغتك. انا بقول لك من الوقت اهو مش هقدر اعمل لك حاجه، الرسول بيبعت لي وبيبعت لك رساله من الوقت مش هقدر اعمل لكم حاجه. ما حدش يذنب ويجي يقول لي اغثني يا رسول الله، هعمل لك ايه الا ان يشاء الله سبحانه وتعالى. لا الفين احدكم يوم القيامه ياتيني وعلى رقبته فرس له حمحمه يقول اغثني يا رسول الله، اقول لا املك لك من الله شيئا قد بلغتك. لا ياتيني احدكم يوم القيامه على رقبته بعير لها رغاء يقول اغثني يا رسول الله، اغثني يا رسول الله، فاقول لا املك لك من الله شيئا قد بلغتك. لا ياتيني احدكم يوم القيامه شايله في ايديها علبه جوابات عاطفيه في علاقه حب وتقول اغثني يا رسول الله، لا املك لك من الله شيئا. ما يجيش شاب يوم القيامه شايل كراتين علب سجاير شربها على مدى عمره، اغثني يا رسول الله. ما يجيش شله متكلبشه في بعض عصت ربنا بكل المعاصي مع بعض، اغثنا يا رسول الله. ما يجيش واحد شايل كراتين علب اغاني عربي واجنبي سمعها طول حياته كل شريط 1000 مره يقول اغثني يا رسول الله. ما يجيش شباب شايل حتت مخدرات شربها في الدنيا، اغثني يا رسول الله، لا املك لك من الله شيئا. عايزين نفوق يا جماعه، عايزين نفوق، عايزين ننتبه، عايزين قلوبنا تستيقظ. احنا ما حدش فينا يستحمل اقل قدر من عذاب الله ابدا والله. حد منكم يستحمل نظرة غضب واحدة ده يتدمر يتنسف. حد منكم يستحمل ضمة قبر واحدة ده الضلوع تتكسر والجسم تختلف، اليمين في الشمال والشمال في اليمين. حد منكم يستحمل شربة حميم واحدة بتصهر البطن من جوه وبتصهر الجلد من بره. حد منكم، في واحدة منكم تستحمل اصلا وهي بتطبخ وبتحضر الفطار تستحمل يعني طلعت زيت واحده، حته زيت بس، تشوفوا بتعمل ايه في الجلد يا جماعه. امال يوم القيامه، امال في الاخره حد مننا يستحمل غمسه نار واحده بس، غمسه نار بتفقد الذاكره، الواحد بيطلع منها يقول ما رايت نعيما قط. حد منا يستحمل صيحه ملك واحده من مليارات الملائكه، صيحه واحده ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم جميعا خامدون. قضت عليهم كلهم صيحه ملك واحده بس من وهم في السماء. حد فينا يستحمل؟ ما حدش فينا يستحمل اقل قدر من عذاب الله. حد فينا يستحمل ضربه مقمع واحده بعد ما يصعد على جبال جهنم عشان يخرج منها باي طريقه؟ ضربه مقمع واحده توقعه 70 سنه لقاع جهنم مره تانية. انت عارف انت مستنيك ايه لو عصيت ربنا سبحانه وتعالى؟ جرس الانذار الثاني اللي اخطر من الاولاني وخطير زي الاولاني. انت عارف انت بتضيع ايه؟ انت عارفه انت بتضيعي ايه؟ الجنه، المقامات العلى من الجنه. يا جماعه دوروا في القران ده هو من اوله لاخره على كلمه سعاده، مش هتلاقوها غير مره واحده بس، في ايه واحده بس من ايات كتاب ربنا سبحانه وتعالى: واما الذين سعدوا ففي الجنه. في الجنه بس السعاده، مفيش سعاده غير في الجنه، مفيش سعاده. فلا يخرجنكما من الجنه ايه فتشقى. مفيش سعاده في الساحل الشمالي، مفيش سعاده في اي معصيه ولا في اي مباح ولا في اي دنيا، مفيش سعاده خالص غير في الجنه. كل مخارج الجنه شقاء يا جماعه. مثل الجنه التي وعد المتقون فيها انهار من ماء، انهار من لبن، انهار من خمر، انهار من عسل. ايه ده؟
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع امعاءهم. ازاي قطع معاهم؟ ليه؟ اللي كانوا بياكلوا فيها زي البهائم في الدنيا تتقطع يوم القيامه. انهار اللبن والعسل والخمر والماء قصاد انهار الحميم. تشرب منين؟ تشرب من ايه يا جماعه؟ انا عايزك تقارن ما بين اقل بيت من بيوت الجنه واعظم قصر من قصور الدنيا. انا عايزك تقارن بين التصميم. مين اللي صمم اعظم قصر من قصور الدنيا؟ اعظم مهندس. مين اللي حط تصميم بيت الجنه؟ مين اللي حط التصميم؟ سبحان الملك. المساحه، بيت الدنيا مساحته قد ايه؟ قصر الملك فاروق كان مساحته قد ايه؟ قد ايه يعني؟ انما مساحه بيت الجنه ده الخيمه الواحده شوف 70 ذراع في السماء قد ايه؟ شوفوا مساحتها وارتفاع سقفها قد ايه؟ انا مين جيرانك؟ جيرانك في الدنيا مين يعني؟ انما جيرانك في الاخره انبياء والصديقين والشهداء. طيب الموقع بتاع الدنيا بيطل عليه؟ ده بيطل على النيل يا عم. على النيل من كام جهه؟ من جهه، ما طبعا ما فيش نيل من 4 جهات. انما في الجنه تجري من تحتها الانهار. القصر بتاعك بحري من ال4 جهات، من كل الجهات بحري. طيب والجدران بتاعت الدنيا طوب واسمنت وزلط. امال ايه؟ امال جدران الجنه يعني من ذهب ولؤلؤ وحاجات ما حدش اصلا يقدر يتخيلها. طيب والسعر المتر في القصر في الدنيا قد ايه؟ في الدنيا لو انت باني في واشنطن، لو انت باني على الكورنيش، لو انت باني في برج في وش الحرم في مكه، شوف هتبقى بكام. امال لو انت في الجنه سعر المتر الواحد قاب قوس او موضع صوت احدكم في الجنه خير من الدنيا وما فيه. اغلى من الدنيا دي بكل اللي فيها. انت عارف انت بتضيع منك ايه؟ لما بسمع قول الله مفتحه لهم الابواب عن الجنه افتكر ايام زمان، ايام الاستاد، لما الواحد كان يمشي باب النادي على يمينك، باب حمام السباحه على شمالك، باب الملاعب قدامك، لو معاك بقى عربيه كاديلاك كمان بقى عربيه كاديلاك وفتح لك الباب عايز تتفسح في اي مكان، الابواب كلها متفتحه. اختار النعيم اللي انت عايزه، فيها ما لا عين رأت. شفت ايه اجمل عربيه شفتها؟ يا لامبورجيني اس كلاس مرسيدس بي ام فئه 7. شفت عربيه ايه؟ ولا اذن سمعت. اجمل الحان واجمل اغاني واجمل اصوات سمعتها ايه؟ ولا خطر على قلب بشر. اجمل جمال وفخامه شفتها في الدنيا كلها ايه؟ يا اخوانا اللي بيقول ان هو عايز سعيد ده ما شافش السعاده ولا يعرفها اصلا. ده كل اللي في الدنيا اللي جنن الناس ده ربنا سماها دنيا حقيره دناءه. امال اللي ربنا سماها جنه وسماها نعيم عظيم تبقى ايه يا جماعه؟ اللي ربنا سماها النعيم المقيم يبقى ايه؟ عايزين نفهم احنا بنضيع ايه لو فضلنا نعصي ربنا. الجرس الانذار الثالث. انت عارف انت مستنيك ايه لو عصيت ربنا؟ انت عارف انت بتضيع ايه؟ الجنه. انت عارف اخرتها ايه؟ اخرتها الموت. يعني هتسيب فسيب اللي يغضب ربنا وسيب اللي بيعطلك عن ربنا من الوقت قبل ما تسيب غصب عنك. اليوم اللي بيعلق في صدري وفي ذهني من ايام مراحل الانسان لما بيتدفن بعد تحت التراب، اليوم ال15 بعد الدفن تحت التراب. ايش معنى اليوم ال15؟ ما اليوم اللي قبله واللي بعده بيحصل احداث رهيبه في جسد الانسان. لا اليوم ال15 بالذات، عارفين ليه؟ اليوم ده اللي بيحصل فيه ان ضوافر الانسان بتقع، جلده بيقع وبيتقشر، شعره بيقع، اسنانه بتقع. ازاي اسنانه اللي كانت بتضحك الضحكه الحلوه ومفتونه بشكلها وجمالها، اللي كان الشعر اللي كانت فارده شعرها واللي كان عامل دوجلاس وسوالف واللي كانت بتنمص حواجبها، الضوافر اللي كانت مش عايزه تتوضى، احسن المونيكير اللي عاملاها الضوافر بتاعتها مش هتعرف تتوضى عليه، الجلد اللي كانت بتكشف نفسها وبتمشي في الشارع اللي مس بجلده حاجه حرام، ده يروح فين ساعتها؟ اليوم ال15 بيبقى البيض بتاع الدبانه الزرقاء فقس ساعتها، الجسم بيتملى دود، الدود بينهش في كل حته في الجسم، بينهش طبقات دود مغطيه الجسم من بره ومن جوه. اليوم ال15 بيكون كل الاعضاء الداخليه في جسد الانسان انفجرت، الرئه انفجرت، القلب انفجر، البطن انفجرت، الامعاء، المعده، المخ، كل حاجه في جسم الانسان بتبقى انفجرت. تخيلوا يا جماعه، ثم رددناه اسفل سافلين. تخيلوا يا جماعه كل ده بيحصل للانسان، للجسد اللي احنا قعدنا نغذي فيه ونمتع فيه، وفي النهايه ربنا قال لنا شوفوا الجسد اللي انتوا عصيتوني عشان شهواته عملت فيه ايه، وما بقتش غير مكان لوجه الله سبحانه وتعالى. يا جماعه تخيلوا ان هذه القبور مملوءه ظلما على اهلها. تخيلوا انك انت لو انت دلوقتي قاعد قدامي في اوضتك، تخيل الاوضه ديت اقفل الباب على نفسك. اقفل الباب هقعد قد ايه؟ يوم؟ ما اقدرش. لا استنى، ده لسه احنا ما اتفقناش على حاجه. انت منور النور ماشي، بس السقف هيفضل ينزل وبعدين والجدران هتفضل تيجي بالجنب وتيجي من قدام لورا، ويفضل الموضوع يضيق لغايه ما يبقى في حجم القبر، والقبر بتاعك منور. ما اقدرش استحمل ولا ساعه واحده. يوم ايه؟ طب استنى بس هنشيل النور كمان. ظلام رهيب. تقدر تستحمل ده كذا الف سنه؟
ان هذه القبور مملوءه ظلما على اهلها. يا جماعه عايزين ننتبه، عايزين نستيقظ، عايزين نعرف ان الموضوع خطير. انا مش بكلمك في طقم حلو نفسك تشتريه، في مادتين شلتهم السنه دي وزعلان، انا بكلمكم في مصيركم، بكلمكم في اخطر حاجه، جرس الانذار الرابع. الانذار الرابع اللي مبعوث لك، الانذار الرابع يا جماعه اللي لازم يضرب في قلوبنا اول ما نيجي نهم باي معصيه. يا شباب انت عارف انت بتعصي مين؟ بعصي مين؟ ربنا غفور رحيم وعذابه عذاب اليم. ليه تفتكر دي وما تفتكرش دي؟ ما ربنا زي ما قال دي قال دي في القرآن. عارفين منظر الحساب والعرض على الله؟ منظر الزنزانة الثلاثية، ينظر عن يمينه معصيه، شماله معصيه، وما قدم بين يديه النار. زنزانة زي الزنازين بتاعت المحاكمة، وعشان يطلع منها يطلع بايه؟ بعمله، عمله اللي هيطلعه برحمة الله سبحانه وتعالى. زي ما الرسول بيقول للسيدة عائشة: ولكن من نوقش الحساب هلك. لما دورت في كلمة نوقش ديت في اللغة لقيت ان المناقشة لما حد يغرس في جسمه شوك والشوك يطلع شوكة شوكة، هو ده النقش، هي دي المناقشة يا جماعة. يعني كأن الذنوب دي شوك غرس في قلوبنا وغرس في كل جارحة عصينا ربنا بيها، ومعاد تطلع الشوك بقى معاد مناقشة هذه الذنوب. ولكن من نوقش الحساب هلك. يعني ايه منوقش الحساب؟ يعني هتتسأل عن كل حاجة، هتتسأل عن كل حاجة. انت بصيت ليه؟ بصيت البصة دي ليه؟ سمعت الكلمة دي ليه؟ نطقت الكلمة دي ليه؟ رحت المشوار ده ليه؟ ركبت مع فلان ليه؟ اتصلت بفلان ليه؟ رنيت لفلانة ليه؟ اتفرجت على ده ليه؟ اديت لي ده كذا ليه؟ ما اديتش لده حقه ليه؟ كل ده مناقشة حساب. ولكن من نوقش الحساب هلك والعياذ بالله. ربنا يعافينا من مناقشه الحساب ويعفو عنا بلا حساب ولا عذاب يا رب، اللهم امين. جرس الانذار الخامس. انت عارف انت بتضيع كل ده اللي احنا قلناه في الجنه عشان ايه؟ عشان الدنيا، عشان اللي ربنا هو اللي سماها دنيا سبحانه وتعالى. بنضيع ده كله عشان ايه؟ يا جماعه ده الدنيا دي عامله زي خروف ميت متعفن. عارفين خروف ميت معفن ريحته اصلا الصحابه والنبي واقف يوروه لهم عليه الصلاه والسلام، الصحابه مش قادرين يقفوا اصلا من الريحه، والنبي مصمم يوقفهم، عايز الريحه دي تتطبع في ذاكرتهم ما ينسوهاش ابدا. هي دي الدنيا يا شباب، هي دي الدنيا يا شباب، هي دي الدنيا يا بنات، هي دي الدنيا يا جماعه، هي دي الدنيا يا امه محمد عليه الصلاه والسلام. ولكن في ناس جابوها قطعوها طرنشات، شووها، حطوا عليها كاتشب ومايونيز وشويه بهارات، وحطوها سندوتشات تيك اواي. وبالشفا حبيب قلبي، بالشفا اللي شربته المقلب بتاع الدنيا. كان سيدنا علي بن ابي طالب يقول: يا دنيا غري غيري، يا دنيا غري غيري. انت بتضحك على مين؟ انت بتضحك على اللي فاهمك وفاهم حقيقتك ولا ايه؟ لما بشوف اقبال الصحابه على الاخره الواحد بيحس ان ايه الدنيا اللي احنا بنجري عليها دي؟ دنيا ايه؟ دنيا ايه اللي احنا بنجري عليها وقاعدين مستأثرين عليه؟ سيدنا علي بن ابي طالب كان بيته جنب بيت النبي عليه الصلاه والسلام على طول، اوضته جنب اوضه النبي في المسجد رضي الله عنه. ما كانش فاتح باب على بيت من بيته على الشارع، كان فاتح باب على المسجد بس، مش عايز يفتح ما بينه وبين الدنيا باب. لما قرات الاثر ده في فتح الباري ذهلت يا جماعه، ايه الناس دي؟ ما مش عايز. انا لو اخرج للدنيا اخرج على المسجد الاول، انما ما اخرجش للدنيا ما افتحش باب بينه وبينها، مش عايزها، ابعدي عني غر غيري. سيدنا ابو هريره كان يقع مصروع قدام جنب منبر النبي قدام باب بيت النبي عليه الصلاه والسلام من الجوع. طب يا ابو هريره، طب ليه يا ابو هريره؟ طب ما تروح تاكل. طب يا ابو هريره روح استلف، روح يا اخي روح يا ابو هريره روح شوف حد يتصدق عليك بلقمتين تاكلهم يا ابو هريره، روح السوق شوف ربنا يبعت لك. ما حدش فكر ليه المكان ده بالذات اللي كان بيقع مصروع عنده؟ ده المكان اللي قدام بيت النبي عليه الصلاه والسلام، مش عايز يسيب قدام بيت النبي احسن النبي يخرج يقول حديث واحد يروح الحديث ده من ابو هريره رضي الله عنه، من حرصه على دينه، من حرصه على تعلم دينه، من حرصه على سنه النبي، من حرصه على علاقته بالله سبحانه وتعالى رضي الله عنهم. انت عارف انت مستنيك ايه لو عصيت ربنا؟ انت عارفه انت بتضيعي ايه؟ انت عارف اخرتها ايه؟ انت عارفه انت بتغضبي مين؟ انت عارفه انت بتعصي مين؟ انت عارف وانت عارفه انتوا بتضيعوا كل ده عشان ايه؟ يا جماعه انا بقنعكم بايه؟ انا لو كنت بقنعكم بعقد عمل بره كنت اقتنعتوا، انا لو كنت بقنعكم بوظيفه بمرتب كبير كنت اقتنعتوا، انا لو كنت بقنعكم بصفقه كبيره كنت اقتنعتوا، انا بقنعك انك تنقذي مصيرك، انا بقنعك انك تنقذ نفسك من غضب الملك، انا بقنعك انك تنقذي نفسك من عذاب مالكيش طاقه بيه، انا بقنعك بالجنه وانت مش عايزه تقتنعي، انا بقنعك بانك تعمل حساب نوبه القبر وانت مش عايز تقتنع، انا بقنعك انك
انت تعملي حساب عذاب النار وانت مش عايزه تقتنعي؟ يا جماعه اخرتها ايه؟ اخرتها 2.5 متر في قبر من نار تحت الارض، ولا اخرتها روضه من رياض الجنه العظيمه نعيش فيها لغايه يوم القيامه؟ اخرتها ايه؟ اخرتها انك تقفي ذنوبك ملجماكي بالعرق في حر شمس رهيب لا يطاق ولا يوصف، ولا اخرتها انك هتقفي في ظل عرش الله تشربي شربه هنيئه من ايد النبي محمد عليه الصلاه والسلام؟ اخرتها ايه؟ اخرتها يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا اطعنا الله واطعنا الرسول، ولا اخرتها ان احنا نتقلب في نعيم الجنه باذن الله سبحانه وتعالى؟ انا مش عايز حد يقول لي هتوب، لا، حالا، القرار يتاخد حالا يا جماعه، الانذار لازم يتنفذ حالا. الطلب اللي فيه يا جماعه سوف دي، كلمه سوف دي عامله زي شجره، لما تقول هتوب بعد سنه يبقى الشجره ايه؟ هتجدر اكتر في السنه دي، تيجي تقتلعها تبقى اصعب. لازم الوقت تواجه الواقع، لازم الوقت تواجه الحقيقه، لازم يا جماعه الشجره اللي عاشش فيها العنكبوت وسكن فيها الغربان وسكنت فيها التعابين لازم نقتلعها من قلوبنا يا جماعه ونجري على ربنا. انا قبل ما اسيبكم في حلقه الليله انا عايز اسالكم اسئله يا شباب، عايز اسالكم اسئله خطيره جدا، عايز يا جماعه اسالكم 5 اسئله كلها اخطر من بعض، بتخاطب عقلكم زي ما بتخاطب قلبكم. الاسئله دي اول سؤال، لان لما بشوف منظر الشباب في ماتش الكوره وهم والله تحس ان الشباب دول حلوا كل مشاكل حياتهم، مش ده ساقط سنتين ودي مش ما اتجوزتش لسه وده عنده مشاكل مع اهله وده عنده مشاكل مشاكل وده عنده مشاكل في معصيه وده في كبائر بيعملها، مشاكل دين ودنيا واخره، وقاعدين يهيصوا قدام الماتش. احنا في حاجه في عقولنا؟ احنا عندنا مشكله في عقولنا ولا ايه يا جماعه؟ عشان كده ال5 اسئله. اول سؤال، انت ايه قضيتك في الحياه؟ ايه قضيتك في الحياه؟ انت دخلت الكليه دي ليه؟ اللي مجموعي في الثانويه العامه جابها، بس كده بس. امال لما اتخرجت اشتغلت الشغلانه دي ليه؟ اللي لقيتها، اللي اتعرضت عليا، بس كده بس، مفيش اي حاجه ثانيه. واتجوزت ده ليه؟ اللي اتقدم حد لاقي، بس مفيش اي مقياس اختيار تاني، لا. طب انت وديتي ولادك المدرسه دي ليه؟ اللي جنب البيت، بس كده بس. انت ايه قضيتك؟ ايه قضيتك اللي بتتحكم في اختياراتك في الحياه؟ سيدنا موسى لما ملك الموت نزل ياخذ روحه فقع عين ملك الموت في صحيح البخاري ليه؟ بيقول رب امتني من الارض المقدسه رميه بحجر. يا رب فلسطين محتله، يا رب اليهود محتلينها، يا رب هموت وانا لسه ما فتحتهاش، هموت وانا مش فيها. طب يا رب خلاص ما دام الموت جه موتني وانا بيني وبينها رميه حجر، بيني وبينها زي ما طوبه تتحدف، موتني وانا شايفها بعيني يا رب، ما دام مش هموت وانا فيها. صاحب قضيه، صاحب رساله. السؤال الثاني، انت ايه اولوياتك في الحياه؟ اولوياتي اول حاجه ان انا اعرف اكلم فلانه، تعبتني بقى مش عارف يا. طب وبعد كده حبيبي اتخرج بقى واخلص من الكليه اللي بقالي 20 سنه فيها دي. طب وبعد كده حبيبي البس بدله وجرافته زي العيال الشيك كده واشتغل في اي شركه تدوني 2000 3000 جنيه في الشهر. وبعد كده الجواز، وبعد كده الشقه، وبعد كده. طب وانت اولوياتك ايه؟ انا اولوياتي اول حاجه ان انا اتجوز، ما عادش في جواز. طب وبعدين ان انا اجيب عيال حلوه زي العيال بتاعت البامبرز كده، عيال ممونه وجميله كده، واصورهم وافرح بصورهم. طب وبعدين افضل جميله لحد ما يبقى عندي 70 سنه، 70 سنه لا اسناني تقع ولا كمالي يروح ولا والناس كلها تقعد تبص لي كده، ايه الجمال ده؟ ايه اللي انبهار بيه انا؟ يا سلام. طب وبعد كده فين ربنا في اولوياتنا؟ فين ربنا يا جماعه؟ الاولويات بتاعت الشباب وبتاعت البنات وبتاعت الاباء وبتاعت الامهات، فين ربنا فيها؟ فين ربنا في حياتنا؟ فين ربنا في اولوياتنا؟ لما رحت ازور المقابر بعد الفجر قعدت ابص واضحك، والله العظيم ابص واضحك. الناس اللي بره دول عقولهم فين؟ القبر المفتوح ده ممكن يكون قبر فلان اللي نايم الوقت في بيته، مش عارف ان القبر المفتوح ده هيتقفل عليه الليله، والكفن بتاعه اتنسج من المصنع واتباع للمسجد بتاع الحي بتاعهم، عشان لما هو يموت المسجد يتبرع به لتكفينه، عشان يتدفن في القبر ده ويتقفل عليه الليله. محدش عارف يا جماعه. السؤال الثالث، انت ايه اهدافك في الحياه؟ اهدافي يعني ايه؟ قصدك يعني ان انا اجيب عربيه واقعد اعمل امريكاني كده، ولا اقعد افحط بيها، ولا اجنطها واعمل بيها يعني قصدك ايه؟ اهدافي؟ اهدافك يا ابني، اهدافك يا حفيد الصحابه، اهدافك ايه؟ البراء بن مالك كان بيقول، سيدنا البراء رضي الله عنه كان بيقول لأموتن والإسلام عزيز، مش هموت غير لما ربنا يعز بيا الإسلام. صاحب هدف. السؤال الرابع، انت ايه متعتك في الحياة؟ متعتك في ماتش؟ متعتك في سهرة؟ متعتك في رحلة؟ متعتك في مكالمة؟ متعتك في ايه؟ متعتك في محمول جديد؟ الرسول عليه السلام بيقول وجعلت قرة عيني في الصلاة.
احد السلف كان بيقول اني اذا انتهيت من الصلاه اعزي نفسي بمجيء الصلاه التي تليها. معلش الظهر خلص ساعتين والعصر جاي، معلش من حبه. متعتك في ايه؟ متعتك في الدعوه، متعتك في العباده، متعتك في رضا الله، متعتك في كسب الحسنات. متعتكم في ايه يا شباب؟ متعتكم بقت في الدنيا ليه؟ سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص بيقول لرسول الله دعني اتمتع بشبابي، لما كان عايز يصوم كل يوم ويختم القرآن كل ليلة، بيقول له سيبنا اتمتع بشبابي يا رسول الله. انت متعتك ايه؟ السؤال الخامس والاخراني يا جماعة، 5 اجراس انذار و5 حبوب تفويق و5 اسئلة تفوقك. انت لما بيتعرض عليك حاجات بتختار بناء على ايه؟ لو تقدم لك عريسين الوقت، عريسين هم فين دول؟ بس خليكي معايا الوقت بس، لو هتقدموا ان شاء الله هيتقدموا، طيعوا ربنا بس ومالكيش دعوه. لو تقدم لك عريسين الوقت هتعملي ايه؟ هختار الاجمل؟ لا انا هختار الاغنى. لا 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 انا هختار اللي عنده عربيه احسن وشقه بس كده، ده المقياس. طب انت دلوقتي لو اتعرض عليك كليتين هتختار ايه؟ انا هختار الكليه اللي في نظر الناس اعلى بس كده بس. ده مقاييس اختيارنا، ده مقاييس اختيارنا يا امه محمد، ده مقاييس مفاضلتنا يا امه محمد، ده مقاييس ان احنا بنختار لما بتيجي المفارق بتاعه حياتنا، نحوت كده ولا نحوت كده. يا خساره يا شباب امه محمد، يا حسره على الشباب، يا خساره يا شباب، يا حسره والف حسره على شباب امه محمد. 5 اسئله و5 اجراس انذار فتحتهم لكم الليله. اتمنى يا شباب، اتمنى ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه دلوقتي ان احنا نفوق. انا دلوقتي بقول لكم على فين يا شباب؟ على اوضتك، على اوضتك، تقعد على مكتبك وتجيب ورقه وتكتب ال5 حاجات اللي انا قلتهم دول، وتبقى دي جدول محاسبه النفس الخطير اللي انت كل ليله تعرض نفسك عليها. اكتبي انت عارفه انت بتضيعي ايه؟ انت عارفه انت هتعرضي نفسك لايه لو فضلت تعصي ربنا؟ انت عارفه انت اخرتها ايه؟ انت عارفه انت بتضيعي كل ده عشان ايه؟ انت عارفه انت بتعصي مين؟ يا شباب يا شباب، 5 اسئله محاسبه نفس في غايه الخطوره. اللي ما لحقش يجيبهم يجيب الحلقه من على النت، من على موقع الطريق الى الله باذن الله سبحانه وتعالى، يجيبها ويكتب تاني جدول المحاسبه الخطير ده، تعلقيه في اوضتك وتعلقه في اوضتك، وكل ليله تقف وتبص تفتكر ذنب واحد وتشوف انا عصيت مين؟ انا بضيع ايه؟ انا هعرض نفسي لايه؟ اخرتها ايه؟ انا هقف اتحاسب بين ايدين مين؟ ونفتكر يا جماعه، يا جماعه تابلو العربيه، التابلو بيبقى فيه لمض حمراء خطيره جدا. اللمض الحمراء ديت اي لمبه حمراء تنور معناها ان في حاجه خطيره في العربيه ما تنفعش تسافر بيها. اهو انا عايز التابلو ده، الورقه دي هي التابلو بتاعنا، هي التابلو اللي انت كل ال5 لمض الحمراء ديت كل يوم هتشوف ايه اللمبه فيهم اللي نورت، ايه اللمبه اللي فيها خطر عندك. الشوق للجنه بقى قل، الخوف من النار قل، التعظيم ربنا وخشيته قلت، الزهد في الدنيا قل، الخوف من نومة القبر قل. 5 مقاييس خطيرة لازم نفضل فيها، ولازم نفضل فاكرين ايه قضيتك في الحياة، ايه اهدافك في الحياة، ايه اولوياتك في الحياة، ايه متعتك في الحياة، ايه مقياس اختياراتك في الحياة. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اغث شباب المسلمين، اللهم اخرج منا دعاة وداعيات، اللهم اخرج منا هداة مهتدين، اللهم اخرج منا دعاة وداعيات وعلماء وعالمات وعباد وعابدات ومجاهدين ومجاهدات. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم أعنا على الصيام والقيام والتهجد، اللهم أعنا على عبادتك ليلا ونهارا، اللهم استعملنا في كل ساعة من أعمارنا في طاعتك برحمتك يا الله، برحمتك يا الله، برحمتك يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.